في قسم طاقة متجددة في جامعة العلوم والتكنولوجيا في مدينة زويل. في ناس كتير بتبقى فاكرة إن مصر مكان خاص بس للطاقة الشمسية، بس ده مش صح. في زي ما في أماكن كتير في مصر كويسة جدا فيها بوتنشال إن احنا نطلع منها كهرباء من الطاقة الشمسية، في برضو أماكن كتير ناحية الزعفرانة وجبل الزيت، وحتى الطواحين اللي موجودة على طريق الزعفرانة هي مستغلية مساحة لا تكاد تكون النص مثلا من المساحة اللي نقدر نستغلها ان احنا نحط فيها طواحين وطواحين اكبر كمان. وهي دي نقطة البحث في الشركات عامة، ازاي اقدر اعمل طاحونة اكبر بسعر اقل. معظم الطلاب في مصر بتبقى فاكره ان هو اهم حاجه المذاكره في الكليه والورقه والقلم وهنعمل ايه وكده، وبيفتقدوا الجزء اللي هو بتاع المسابقات او الجزء اللي هو الجزء العملي بالذات كليات الهندسه، وده طبعا اهم جزء. وده اصلا افتقاد الجزء ده في مصر هو اللي بيخلق الفجوه بين سوق العمل وبين اللي احنا بناخده في الكليه. فدور المسابقات بيجي هنا بقى، ان انت تبدا تشوف الحاجات بتعمل ازاي على الحقيقه، مش مجرد بس انت بتحسب لها حسابات او كده، لا انت بتعملها بايدك. احنا هنا الطلبه مشاركين في مسابقه في هولندا. المسابقه دي بتتعمل من سنه 2013، فيها جامعات شاركت من هولندا، من الدنمارك، من بولندا، من امريكا. كل سنه الجامعات بتزيد، الجامعات بتطور اكتر من الموديل بتاع السنه اللي قبليها. احنا اول مره نشارك السنه دي. احنا دخلنا المسابقه دي علشان احنا بنحاول ان احنا ندور على حلقه الوصل ما بين ان احنا طلبه وبندرس في الجامعه، وان احنا بقينا سنه ونتخرج، وان احنا نبقى شغالين في سوق العمل. فعشان كده لازم كل طالب مصري بالذات في كليه الهندسه، لان كليه الهندسه كليه عمليه مش كليه نظريه، لازم يبدا يشارك في المسابقات ويشتغل على نفسه من الدراسه، ما يكتفيش بالحاجات اللي هو بياخدها في الكليه بس، لان ده جزء بسيط جدا من سوق العمل محتاجه. فلازم يبدا يشتغل على نفسه ويبدا يخش مسابقات ويعرف الحاجات دي بتشتغل ازاي فعلا على الحقيقه، مش مجرد مساله على بالورقه والقلم. المسابقه فكرتها ان انت بتصمم من الاول خالص ويند تربين شغاله، بتصممها الجزء الميكانيكا بتاعها، جزء الكهرباء، وجزء الكنترول اللي بيتحكم في الاثنين دول مع بعض، بحيث ان هو يقدر في الاخر يطلع اعلى طاقه تقدر عليها. احنا الفريق بتاعنا مكون من جواه كذا فريق صغير، فريق ماسك جزء الميكانيكا، فريق ماسك جزء الكهرباء، فريق ماسك جزء الكنترول اللي بيتحكم في الاثنين مع بعض. المسابقه فكرتها ان انت بتحط التربين بتاعتك في وحده قياس اسمها ويند تانل او نفق هوائي. ده عباره عن مروحه كبيره بتطلع هواء، وانت تقدر تتحكم في سرعه الهواء دي، بحيث انك تسيميليت او تحاكي الطبيعه عامله ازاي. ان مثلا الهواء في الحقيقه مش ثابت، سرعته بتتغير، فانت بتحاكي كل السرعات المختلفه اللي ممكن الطاحونه دي لو اتحطت في الحقيقه فعلا في مكان هتتعرض لها. زي ما الطاقه الشمسيه لقت الطريق بتاعها في مصر، بان هي في شركه واثنين وثلاثه وناس تعرف تركب ده في ابلكيشنز مختلفه، فبرضه هيبقى الويند انرجي هيبقى ليها نصيب بعد كده في ان يبقى ليها ابلكيشنز موجوده في مصر، ويبقى ليها سوق برضه زي سوق الطاقه الشمسيه. دعم مسابقات زي كده سواء من الشركات او من الافراد، فده بيخلق عند الطالب او الشخص اللي مشارك في المسابقه ديت واجب تجاه وطنه، ان هو لازم يرد الجميل اللي هو انت اتعلمت حاجه دلوقتي بسبب الناس ديت، او الناس ديت دعمتك عشان تتعلم حاجه، فانت بيبقى في واجب عليك اللي انت ترد لهم اللي انت اتعلمته ده او تفيد بلدك بيه. حلم دكتور زويل بيكمل فعلا باولاده في المدينه هنا، وهو ده فعلا اللي هيحط مصر على الخريطه. أولادنا في مدينة زويل عندهم لمشاكلنا بدل الحل 1000، بس ندعمهم على رقم حساب 1000 في جميع البنوك، أو ابعت 1000 في رسالة على 9797. مدينة زويل للعلوم والتكنولوجيا، مشروع قومي لكل المصريين. بالعلم مصر على الخريطة.